الخوت ما لقيتوني مكسل فوق اللحاف هنا شي ساعة ديال المكان وانا كنفكر مزيان، ولقيت احسن حل ليا الصاط هو نقدر غادي نحبس هادشي ديال اليوتيوب وديال الفيديوهات والستريمات، لحقاش لقيت راسي من 2017 الصاط كنضيع واحد الجهد، داك الجهد فهمتي باش تضيع ما بقاش كيما شحال هادي فهمتي، خاصك غير التليفون كدا عادي طن فهمتي، اللي دابا خاصك ضروري فهمتي ال qualité وكدا ما يكونش lag بزاف د الحوايج. المهم لقيت احسن حل دابا ليا هو انني نقدر خاصني نحبس هادشي هذا ديال اليوتيوب وديال الانستغرام، لحقاش قد الجهد كيضيع الصاط من 2018 حتى دابا، وشحال من chaîne مشات ليا، شحال ديال الجهد دار، خصوصا واحد ال chaîne ديال اليوتيوب كان فيها شي 170 فيديو و stream كانوا مخدومين، 10 سوايع stream 15 ساعة، داك الجهد كامل مشى الصاط بثانية بثانية. عاد اللي جا الصرفقة كتر هو الانستغرام، فاش مشى ليا السيمانة الاخرى مشات ليا 120 K. عاد واحد المجتمع عندنا الصاط ما كيرحمش، IShowSpeed المغرب، IShowSpeed ما عرفتش كيصحاب ليهم واش كنقلدو ولا شي حاجة، ما ال caractère داير كي بحالك. انا الصاط ملي تزاديت فهمتي داير كي بحالك، ما عرفتش كيفاش جاو ما تشبه ليه، شبوك بيه ولبقوك انت باغي دير بحالو وكذا، وانت شوف راه داير داكشي تلقائي، انت داير كي بحالك ما فهمتش. المهم ماشي مشكل، عاد كيزيدو كيكملو عليك الدار تا هما وكذا، صافي تجمع داكشي كامل عليه. ولقيت احسن حاجة وهاد خاصني نحبس هادشي هذا ديال اللايفات وديال الفيديوهات وستريمات لحقاش صافي. المهم كنشكركم كاع الدراري وكاع الدريات اللي ساندونا من الاول حتى الاخر، واخا كنتو كتفرجوا وكتشوفوا داكشي مضبب في stream وكذا، ما عرفتش كيفاش كنتو كتقدروا تقاوموا. المهم كتفرجوا كتبان لكم داكشي ملاقي والضبابه. شكرا لكم كامل والله، كاع الدراري وكاع الدريات كانوا كيدخلوا عندنا ستريمات كذا وكانوا كيموتيفيونا. وما نتوما شفتوا مستر ستايلو ولا واحد اخر، كنتو كتشوفوا فيديوهات وستريمات motivation وكذا. هما دابا الفيديوهات متابعين انستغرام مشى الفيديو ديالو صافي، غادي نحبس هادشي ديال اليوتيوب ديال اللايفات. المهم ما عندنا ما نديرو، الحياة غادا كي بحال هكا، بزاف ديال البلانات ضاعو صاد في هاد المغرب هذا. فهاد الوقيته الصاد كون محضر داكشي كدا، الوقيته كنت تلقى نطلق شي stream راهي في شي قنت في شي طنجة ولا شي بلاصة مرونينة giveaway الدراري كدا لعيبات، ولكن ما كتبش شحال ديال البلانات دعاو هنايا في المغرب، شحال ديال المواهب، شحال ديال الناس فهمتي ديال القراية ما لقاوش فهمتي خدمة، لعابات ديال الكره ناضيين ما كيدعوا بنت دروبه بن باك صاحبي كدا، بزاف ديال البلان ضايعين هنا في المغرب، ما عندك ما دير. المهم خوت كانت هذه هي النهاية ديال الطريق ديال مستر ستايلو. المهم داك ال motivation داك الفرحة داكشي كامل تقلب علينا في الاخر، تقلب في الاخر ورجع كامل اكتئاب وداكشي هذا. ما عندي ما ندير، الحياة الساطغ هذاك بحال هكا خاص تمشي معاه. وكنشكر اول وحدين هما الدراري والدريات فهمتي اللي كانوا كيتفرجوا فيا وكيموتيفيونا. ثاني واحد هو عثمان داك الدري القطري هو اللي كان عطاني فهمتي واحد الدفعة واحد شوية باش تشهرت واحد شوية فهمتي، ولا كيعرفني بنادم. عاد وراها ثالث واحد اللي هو ادم حمريطه، كنشكرك بزاف اخي ادم وحق الرب من هذا المنبر هذا، لحقاش تخيل معايا واحد كتلاقاه معاه في اومي تيفي واللي مشهور الصاد في المغرب كامل، وغير في اومي تيفي عيط لك جابك عندك stream عنده كدا وعرض عليك فهمتي، وعطاك فرصة ان بنادم اخر فهمتي تعرفك فهمتي تجمعوا ناس واحد اخرين كدا ولاو كيبغيوك. المهم كنشكر ادم وعثمان والدراري ديال الشاط كاملين، شكرا لكم كاملين بزاف. وكانت هذه هي الاخر ديال القصة ديالنا. شكرا لكم وتهلاو ليا فراسكم. وداعا.